لازم تعرف إن الهيئة الوطنية للانتخابات حريصة كل الحرص على تمكين ذوي الهمم وكبار السن من الإدلاء بأصواتهم من خلال العديد من التيسيرات، زي توفير إرشادات بلغة الإشارة لذوي الإعاقة السمعية وطريقة برايل ذوي الإعاقة البصرية، بالإضافة للتجهيز لجان الاقتراع بكراسي متحركة لكبار السن، وكل ده عشان يعرفوا يمارسوا حقهم في التصويت بسهولة ويسر، لأنهم جزء أصيل من المجتمع مش ممكن نستغنى عنه. شارك، صوتك هيفرق.